المعطي ضارينو المصارن والدكتورة امال واقفة حداه وبارك عليها. اجا الحبيبة ديالي طلعي فوق مني، فرمليات بحال كنتهلا فيهم مزيان. ولكن امال غتقول لي انا راه ماشي فرمليه، انا هي الطبيبة اللي غادي نعالجك، اللي غندير لك العملية. ولكن هو غيطلع حقار وغادي يقول لها اش من عملية غدير لي انت، سيري عيطي ليا على الطبيب. هنا حتى غيدخل واحد الفرملي وغادي يقول لي جابك الله السيد الدكتور، هاد السيدة هادي بغات تضحك عليا وقالت لي انا اللي غندير لك العملية. غيشوف فيه غيقول لي انا راه غير فرملي وهادي vraiment وهي الطبيبة وهي اللي مسؤولة على هاد السبيطار. هنا غيتزنق وغادي يحشم وما عرف ما يقول وغيقول ليه لا لا انا ما بغيتش مرا اللي تقرب ليا. غينوض من بلاصتو وغادي يوقف حداها وغيقول لها راكي عارفه انت غير الحاجة وحده. المهم المعطي الفكرة ديالو بان الفرمليات كلهم فاسدات، يعني كلهم كيفسدوا. هاد اللحظة هادي غيضروه المصارن مزيان، غيهزوه وغيحطوه في بلاصتو وغيقول ليه يلا دابا خاصنا نديروا العملية. غادي بيه كيتوجع واخا هكاك فمو مبغاش يسدو، كيتبس على امال وباغيها. يشوف فيها وكيقول لها واش منك ولا السروال كبر منك.